السلام عليكم، يعطيكم العافية. وصفتنا لليوم كتير طيبة وسهلة التحضير ومناسبة لفصل الشتاء، وهي الكزلمة بحشوة السبانخ، وراح نعملها بعجينة كتير طرية وطيبة وأبدا ما بتنشف. وتعرفوا طريقة التحضير تابعوا معي وصفتي لليوم. للعجينة بحتاج كاستين مي دافية، معلقة كبيرة خميرة حبيبات، معلقتين كبار من السكر، 4 معالق كبار من الحليب البودر. بخلط جميع المواد مع بعضها لحتى تذوب بشكل كامل. بغطيها بفوطة مطبخ نظيفة، بخليها بمكان دافي لحتى تخمر. وللعجينة بحتاج 5 كاسات طحين، معلقة صغيرة من الملح. هلا بخلط الطحين مع الملح كتير كويس. وعندي هون الخليط التخمير صار جاهز، بضيف له ربع كوب من زيت الذرة وخليط الطحين ومعلقة صغيرة من البيكنج باودر. هلا بعجنهم مع بعض بالبداية بمغرفة السيليكون. طبعا المغرفة بتسهل علي العجين لحتى تضلها ايد نظيفة. اول ما تجمع العجينة على بعضها بكمل العجينة بايدي. طبعا المقادير مظبوطة 100%، لهيك العجينة رح تتشكل معنا بشكل أسرع. أنا هون نقلت العجينة على سطح العمل، أضفت لها معلقة كبيرة من زيت الذرة، وهلا بعجنها لمدة 5 دقايق لحتى تصير عندي العجينة كتير مرنة وما بتلزق بالإيد. العجينة صارت جاهزة، هلا بنقلها على جار مرشوش بكمية من الطحين، وبغلفها بتركها بمكان دافي لحتى تخمر. أنا المطبخ عندي بارد، لهيك حطيت بجاط كمية من المي المغلية ووضعت جاط العجينة بداخله بهذه الطريقة. هيك العجينة بتخمر عندي بشكل أفضل وأسرع. عندي هون 2 كيلو من السبانخ، غسلته ونظفته وفرمته وحطيته بمصفاية. هلا بضيف عليه كمية من الملح، بترك لمدة 10 دقايق لحتى يدبل عندي السبانخ. السبانخ عندنا هون دبل، نقلته على مصفاية تانية. هلا بعصره بهي الطريقة، وهي خطوة جدا مهمة. بضلني اضغط عليه لحتى انزل جميع كمية السوائل الموجودة فيه. وهيك السبانخ صار عندي جاهز. وللحشو بحتاج حبتين من البصل حجم وسط، فرمت مكعبات ناعمة كتير بهي الطريقة. بضيف عليهم رشة صغيرة ملح وفلفل أسود، وبفركهم مع بعض كتير كويس لحتى تصير البصلة عندي كتير طرية وتدبل. بس تصير البصلة عندي طرية بضيف عليها نص كوب من زيت الزيتون، والسبانخ يلي عصرته، ومعلقة صغيرة من الكمون، ومعلقة صغيرة من البهارات المشكلة. عندي هون 5 معالق من السماق البلدي الكتير حامض، ومعلقة كبيرة من الشطة الحارة. بتقدر تستعمل المجروشة إذا مو متوفر عندكم هاي النوعية. بفرك السبانخ مع التتبيلة بشكل كتير كويس، وبدوقها لحتى أضبط الطعم. أنا هون ما احتجت ملح لأنه حطيت ملح وقت فركة السبانخ، بس احتجت هون لعصير ليمونة ونص. وبفرك جميع المقادير مع بعضها كتير كويس. وهيك الحشوة عندي صارت جاهزة. هلا بنقلها على جاط نظيف، وهذا هو القوام المطلوب للحشوة، ما فيها سوائل زيادة. العجينة عندي هون خمرت وصارت جاهزة، والخطوة المهمة هو إنه نطلع العجينة من الجاط بكل هدوء لحتى نحافظ على كمية الهواء الموجودة داخلها، ونقدر نشتغل فيها بشكل فوري. هلا بنقطعها لكور متوسطة الحجم، بنرش وجهها بكمية من الطحين، بنغطيها بفوطة مطبخ نظيفة لحتى نحافظ على العجينة طرية ومرنة وما تجف. وتشكيل المعجنات برش سطح العمل بكمية بسيطة من الطحين، وبفرد العجينة عنا هنا بشكل دائري وسمك نص سنتي. العجينة عندي هنا فردتها. هلا بحشيها بكمية من السبانخ اللي حضرناه. أنا هنا بحشي نص العجينة، بحاول أبعد الحشو عن الأطراف لحتى أقدر أسكرها وما تفتح معانا وقت الشوي. طريقة التشكيل عنا كتير سهلة. وهلا بنشد على الأطراف وبنضغط عليهم بقطعة البيتزا أو بسكينة، بنظبط الأطراف، بنعطيها الشكل الحلو والكمية كاملة بنفس الطريقة. ولشوي الكوز لما بحتاج للصاج برشه بكمية بسيطة بزيت الذرة. أول ما يحمى معي الصاج برتب عليه حبات الكوز لما بهي الطريقة، برش الوجه بكمية بسيطة من زيت الذرة. وهلا بضغطهم بالمغرفة لحتى ما يتفتحوا معي الحبات بفعل البخار. درجة الحرارة عنا هون لازم تكون أقل من المتوسط. بمجرد ما تاخد معي اللون من تحت وتستوي بقلبها على الجهة الثانية. والطريقة كاملة بنعملها بنفس الطريقة، وكل حبة بدنا نعملها لازم ندهن الصاج بالزيت. وصفة الكوزلة مع النهون بحشوة السبانخ صارت جاهزة، وقدمت بجنبها الشاي. طعمها كتير طيب وسهلة التحضير، والعجينة مثل ما قلت لكم من البداية طرية أبدا ما بتيبس أو بتنشف، والحشو بداخلها مستوية بشكل كامل. وصفة كتير طيبة، بنصحكم تجربوها. وإذا كنتوا أول مرة عم بتتابعوني لا تنسوا تشتركوا بالقناة وتدعموني بلايك وشير، وألف صحة وهنا.